السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. رجعنا لكم مقطع جديد. اليوم فتحنا سيطرة، اجانا نداء من رئيس الوزراء، قال هاي المكان اللي هي بين الحدود ايران والعراق، قال اخذوا سيطرة وخلوا سيارات راح تجي من هنا مواطنين وراح يجون مثل اتم سفرات للطيب وغير الطيب. اليوم احنا هنا واقفين انا والقائد قوات الدفاع كيان، طبعا الولد جديد جاي، يعني منتسب جديد، فراح ننتظر المواطنين راح يجون منا والعساكر راح يجون منا. رئيس وزراء معبره، يعني رئيس وزراء بس لازم نطلب هويتي. خليكم بالمقطع، مشاهده ممتعة. اليوم راح نشوف يا الله نطلع سلاحك هيجي نوقف. الله يساعدك حبيبي كيان، تسمعني؟ إيه. علي صوتك، احبار صوتك، صوتك ناصي. أنا سمعك. نعم حبيبي، حضر روحك التفتيش، اي عسكر اي مواطن لزام التفتيش، لان التفتيش واجب. تعرف انت المواطنين جايبين هنا مشروبات وغير اشياء، يعني كل شيء شايلين وياهم بالسيارات، فلازم نفتش السيارة بالاكمل. يعني راح ننتظر الوضعية لمن ما يجون العساكر تفتيش، كان ما يكون عسكر رئيس وزراء لازم تفتش. طبعا جاية سيارة مثل ما تلاحظ، اوقف بنص الطريق، دور وجهك عليه، لا ترمي، اوقف، نزل سلاحك. هاي عساكر، هاي مواطنين جايين. يلا حيهم حيهم. السلام عليكم. السلام. شلون صحتك؟ هلا حبيبي. الله يحفظك حبيبي. احنا جاينا نداء هنا، نداء عسكري. نعم. من القوات الخاصة. نعم. هلا راسي. سالم راسك. طبعا تفتيش اي مواطن كان بيك، حتى لو رئيس وزراء وغصبا عليه تفتيش له. اول شيء عسكري اعرف جاي تحكي ويا منو، انا صاحب شركة صينية فتحت هنا جديدة. نعم. شركة شانغ هان. نعم اي صح. افضل الشركات. نعم. تعرف انت هذا القطاع اللي هو طبعا هذا بين ايران وبين العراق، يعني هذا باعتبار حدود، تعرف انت الوضعية، فلازم التفتيش العام. يعني عسكري. نعم. اني قلت لك صاحب شركة شانغ هان، اشوفك الدفتر مالت الشركة لو ما يحتاج. هسه شوف الدفتر، طيني الدفتر، طيني الدفتر، انزل طيني الدفتر، خلينا ناخذ استلمه من عندك سيدي. او اني بس اشوف لك اياه. نعم. اديني الدفتر. خل ادور، انت تعرف عندي هواي معاملات اني. طيب ننتظرك، احنا ننتظرك، ما عندنا شيء. طيب طني اياه، طني اياه، طني اياه، طني اياه، طني اياه. شوفه. يا الله. حلو. اسمك كاظم صح؟ نعم. العمر 40 سنة. نعم. رئيس. حلو. بس عندك التوقيع بال 2015، ب 2025، واحنا هسه دخلنا ب 2026، يعني قبل سنة. حبيبي هذا العقد. نعم. يبقى لمدة 5 سنوات. خمس عادي، بس تنتظر انها شوية هنا نادي بي ونادي بالكمبيوتر او الحاسبة دقة. على راحتك. لحظة لحظة. سيدي تسمعني؟ اي يا سيدي، يا سيدي، سيد تسمعني؟ ان الصوت ماكو يقطع. سيدي تسمعني؟ طبعا النداء ناديت، وهنا طبعا حدود ما بالراديو، ما جاي يستلم بالراديو. المهم اللي خلينا نشوف الوضعية. بسم الله. اسم كاظم، بس هو هنا شباب يعني ب 2025 ينتهي ب 2026 لازم. حلو، خلينا نشوف العساكر. بسم الله. يا الله. حبيبي بلا زحمة، بس اطبق لي هنا تفتيش عام، تدري انت هنا، بس اطبق هنا تفتش السيارة. اطبق السيارة بلا زحمة. جندي تفتيش السيارة بالكامل، من يطبق لك اياها تفتش اياها وشوف لي اياها شنو اللي بيها. حبيبي اولا الدفتر شفته مالتك مال هاي، بس ما دقيت حاسب، راح ادق الهوية مالتك وارجع لك. خليك هنا بس ارفع ايدك على السيارة، بس هاي تفتيش كامل. انا ارفع ايدي وافتش. لا انا افتشك، بس ارفع ايدك هنا خليني افتش. تعالوا هنا. يا الله تعال عسكري. طيب ترى ندمك. شنو؟ خفت انا مخليك اذبك بابعد مكان. حبيبي هذا واجب، واجب، هذا بالضبط. واجب قلبي، شنو تذبني؟ واجب واجب هذا. على عسكري رأسي. حبيبي. انت تعرف جاي تحكي منو؟ حبيبي عسكري حبيبي، انا عسكري، القانون ولا فوق الجميع. عسكري. القانون فوق قلت لك الجميع قلبي. دور وجهك بلا أول زحمه. شيء دور وجهك. قلت لك أنا بس دور مدير وجهك. شركة. رئيسي تفتيش رئيسي. حبيبي، تفتيش بلا زحمه، تفتيش بعد راوي اخوك. كم واحد احنا رفضنا من الشغل بس تفتيش يا قلبي، تفتيش. القانون فوق الجميع حبيبي، هسه من شغل ما شغل، قانون فوق الجميع. تعرف انت والله انت مفصلك من قطع ان شاء الله، ان شاء الله. عود افصلني. خليني افصلني احسب عود. لك الناس اللي احنا اللي يلا حبيبي، ارجع لي ورا. اول واحد اسمه محمد. يلا حبيبي. وانت الثاني. يلا حبيبي، تفتيش عام. يلا حبيبي عسكري، فتش فتش سيارة، خلينا نشوف السيارة. فتش العساكر، فتش اللي عساكر، فتش المواطنين. يا الله. طبعا السيارة يا الله. يابا السلام عليكم سيدي. سيدي تقبل شوية ذولي ينادوا بينا، يقول ندمك ومن هذا الحكي، فانا راح اصور هذا التصوير. يشبرون عني، فانا جاي اصور. ايش احكي احكي حتى اوري السيد. حتى السيد مالتك. حلو سيد سيدي يجي يتوسل. نعم يرجع. سيدي طبعا يقول حتى سيدك يركع في هاي سيارتهم اذا تعرفها، يقول احنا فانا بخدمتك سيدي، وهذا التصوير اللي هم قدامك، فجاي يتجاوزون على العساكر. اندمك ويقول اندمك انت والسيد مالتك. سيدي انت شفت المقطع، راح اودي لك وارسين بيه سيدي بخدمتك. والله العظيم. حبيبي، حبيب قلبي. خليني اصفط رجلي طبعا ودخل لي جقاره سيدي. خليني ادخل جقاره. تسمعني؟ تسمعني؟ افتح تصوير، خليني ادخل جقاره بوجهك. سيدي تسمعني؟ طبعا ما اقدر، ما جاي يسمعني السيد، ما يقدر يسمعني، ما يقدر يسمعني. يا الله دقيقة نشوف شكو هنا. يا اي حلو. لحظة خلينا نشوف ال سيدي تسمعني؟ سيدي تسمعني؟ سيدي هذول هم جاي نادي بيهم طبعا. سيدك هاي الجقاره مالتي اذا خلصت ايه تعرف شو يصير بيك كنت طيب. والقائد القطاع ولا كل. طيب هسه انت قلت القطاع وهاي، هسه ناديت بالسيد. ها حلو؟ إيه؟ انا حاليا صورت السياره واخذوا راحتكم حبيبي، اركب سيارتك. فاذا هسه جاني نداء نواجهكم. روح حبيبي، بس يجيني نداء ترى، يجيني نداء ترى نداهمكم. okay يلا حبيبي. حبيبي غصبا عليك. يلا هاي روح حبيبي، روح هسه غصب. يلا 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 يلا. اذا جاني نداء اسعد كابتن، اسعد لي بالله هاي الهمر، اسعد من فوق، اي اسعد لي استلم الهمر. بس يجيني نداء نراقبهم. يا الله. بس يجينا نداء نراقبهم. okay؟ تقدر ترمي صح؟ يلا بسم الله. وراهم. طبعا هاي السيارة ترى ما تمشي، مو قوية. ارمي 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 بسرعة بسرعة ارمي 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 بسرعة ارمي. اي ارمي. عفي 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 ارمي ارمي اي ارمي ارمي علي ارمي ارمي ارمي. كفو كفو اي عاشت ايدك كفو. يا الله مو قلت لك؟ نادوا بي. ارفع ايدك ارفع ايدك لك ارفع ايدك ارفع ايدك. اركب السيارة اركب السيارة يلا حبيبي اركب السيارة بسرعة اركب السيارة. سيدي بس السائق طيبقى بالطريق وقع. اركب اي اصعد اصعد بالسيارة اصعد بالسيارة اصعد عسكري اصعد من هناك اصعد اصعد. انا مو مسوي شيء. لا حبيبي انزل واصعد انزل واصعد حبيبي انزل واصعد. هذا جيبه جيبه تعال هذا جيبه تعال اطلع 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 حبيبي اطلع اطلع اطلع. اصعد بالسيارة اصعد بالسيارة بسرعة اصعد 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 بالسيارة. اوقف، مو هنا مو هنا مو هنا مو هنا مو هنا مو هنا مو هنا، انزل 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 حبيبي عسكري، حبيب قلبي، انزل مواطن، اصعد بذي الصفحة، انزل بذي الصفحة، يلا صعد يا الله. باوع باوع، اهلي يريدون اهلي. ارمى علي ارمى علي ارمى علي ارمى ارمى ارمى. عوف هاي، انتهى هذا، حياته انتهت، حياته انتهت، عوف انتهت. شبابنا الازاز، شبابنا الازاز، حياكم الله. طبعا تحياتنا لكم ولكل server عراق باور، عرب باور. طبعا احنا سيرفرنا فتحناه لجميع المتابعين وجميع اللي يجي على خليه على عيننا وراسنا. طبعا هذا ال server جديد فتحناه، القائد ابو جبل وقائد جنابيز. طبعا احنا نشكر المتابعين ونشكر اللي هو كيان وميثم وبعد رودي والمتابعين اللي ويانا واخوتنا. تحية تحية تحية. طبعا تحية المتابعين وتحية من عندي لكم. اريد من عندكم like واشتراك ومتابعة صاروخ لعيونهم، وتحطون زر ال like ومشاركة جميع اصدقائكم حتى نوصل اقدر عدد. طبعا هاي قناتي جديدة، اللي ما متابع خليه يتابع. تحياتنا، جنابيز يحبكم هواي هواي.